FM، الكلمة ليك. نبيل بوزينه. يعني تو باش ماشيين نطيحوا ولا نطلعوا؟ ما فهمتش. يعني ماشي عليك، تحب تطلع تحب تطيح كيما تحب انت، كافون انت. والله شو نقول لك يعني حوماني. انا ضد تو نحن كافون مش سامحني. اكمي جديد. مانيش باش نحكي على المواضيع، انا يعني نشوفها ما نجمش نقصيه، يعني هذا شنو نحب نقول. والناس حبته، عامل 7 ملايين vues على اليوتيوب، مانيش انا باش نجي ماشي معاه ولا يعمل في حاجة quelque part، يعني يلزمنا مختصين يفهموها، خاطر déjà هذايا انا حوماني نحلل فيها لل thèse نتاعي exemple. des psychiatres par exemple حاجه. لا نحلل فيها ك ك ك ك لا لا ك chercheur في ال musicologie، يعني لا باش نوضح كباحث. لا بالحق حاله اجتماعية ونفسية في الموسيقى، يعني انا ضد باش تجي تقصي، انا ضد باش تقصي X ولا Y تقول هذا. خليه صحيت من بعد فما عنده ملايين، c'est un phénomène. انا حوماني باش تكون في ال thèse نتاعي نتاع الدكتوراه، باش تكون حاضره ونناقش فيها. باش تناقش حوماني في ال thèse نتاعك. من بعض من برشا امثلة من عام 1900 لليوم، يعني الاغنية التونسية بوصفه ظاهره، تطور الاغنية التونسية بوصفه ظاهره اجتماعية، يعني حوماني عملت buzz نتاع توا، يعني الناس الكل تسمعها في الكراهة في الدنيا، normal هذه الحكاية. Cap FM، الكلمة ليك.